عييت البنات، عييت. هاد الزلطه اللي انا فيها عرفتي، وراه ما يبغيها حتى واحد. مرات خالي عرفتي وعطيها الله من خيراته، عندها كل شيء اللي بغاتو كتلقاه، وحتى من خالي وما كيقول ليهاش لا، اي حاجة كيف ما بغات كيف ما بغات، يعني تقول له جيبها كيحضرها لها في الحين. انا طلبتها تشري لي واحد التليفون نتلها به، ولا غير تعطيني كاع ديالها القديم، حيت هي عندها جوج تليفونات عرفتي. وباش جاوبتني قلت لي واش حماقيتي، واش عارفه هذاك شحال ساوي؟ انا ما كنعرف والو، انا ما كنعرفش زعما الاثمنه ديال التليفونات، وسحب لي هذاك رخيص، ومنين غنعرفو غالي، ومنين هو يعني غالي حتى لهاد الدرجة، علاش بدلاتو عرفتي. وحسيت بالكسرة، لهلا يكسر شي حد ولهلا يحوش شي حد لشي حد. الصراحة بعض الخطرات كتقول بان مثلا كنبقى انا مع راسي كنقول ياك هي عندها كل شيء، زعما شنو كانت غادي تخسر كون فرحاتني. ولكن فعلا انا اللي غلطت، ما كانش خصني نمشي عندها، ما كانش خصني نطلبها، ما كانش خصني نقول لها حتى حاجة. ولكن انا زعما بحكم اني كنجي كنعاونها اي حاجة بغاتها كنديرها لها، قلت ما غاديش تردها في وجهي، ولكن قدرات وردتها في وجهي.